بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. أعزائي المشاهدين الكرام، وصفتنا اليوم أكلة دجاج بالخضر المشكلة. في قدر على النار نكشن بصل وتوم بزيت زيتون، ونزيد عليه قطع الدجاج بعد ما غسلناها ونظفناها مظبوط بالخل والملح والليمون والدقيق، وبعدين نزيد عليها التوابل: زنجبيل مطحون، فلفل أسود، كزبرة ناشفة، كمون، 7 بهارات، مكعب ماجي، ملح، ونحرك مظبوط علشان تختلط المقادير. وفي نفس الوقت نفرم حبة طماطم وشوية كزبرة مقدونس ونزيدها على الدجاج في القدر، ليمون مطحون، وبعدين نصب عليها موية مغلية ونخليها تستوي لمدة 15 دقيقة. بعد مرور 15 دقيقة ناخد الخضر نقطعها صغير صغير ونغسلها مظبوط، ونزيدها على الدجاج ونخليها تنطبخ لمدة 10 دقايق. وبعد مرور 10 دقايق ها هي الخضر استوت، وبعدين نغرفها في صحن التقديم مع الرز، وبألف صحة وعافية.